شاهندة، يقولون عندك بنية اسمها سحر تحديدا، بس انت مسجلتها باسم اختك. ساري، هذا الموضوع ما تتخيل ايش قاعد ينطرح عليه. سحر هي اصلا بنت اختي. سحر مواليد 2005 وانا مواليد 98، بس لانه هي كلش قريبه من عندي ومرات من انزل صورتها اكتب بنيتي، فالعالم قامت تأول وتسوي افلام. يعني هي بنت اختك من صدق؟ اي والله، من اختك الكبيرة. احسك بدك تحقق وياي. لا، يعني لحتى نوضح للناس. ايه، هي بنت اختي الكبيرة، ولانه يعني احنا كلش قريبين على بعض وانا صح لها بنيتي، فالعالم مو عبالهم ماكو هسه انساني بكيفه يحكي، هذا هو يريد يأول. يعني ماكو انسان ها لين الصح لها بنيتي يعني بتها. هاي المشكلة اني هم عايشتها، دائما يقولوا لي انت بنت نعام الربيعي لين اصح لها ماما، فيعني مرحلة يلا قدرنا نعبر هاي الاشاعة. بس انت ما متزوجة ولا عندك بنات؟ انا ما متزوجة ولا عندي بنات. زين.